وبركاته. اليوم إن شاء الله راح ننزل مقطع عن الطيور. اوكي، لا تنسون ضغط زر لايك. 1 2 3 راح نبدأ المقطع. أول شيء شوفوا الحين راح نوكل الطير داني. هذا بعد إذا كان يهون. شوفوا شلون طلع. شوفوا الحين بعد هذه واحدة. يلا شوفوا. قول له داني. شبعان. كان شوفوا كذا هل. ما شاء الله. الحين راح أعطي الطير ننة. هذه الحلوة راح أعطيها. شوفوا يلا هذه عاد شكلها جعانة من أمس ما كلت. قول لها ننة. ما شاء الله. شوفوا الحين أنا بحط الننة على إيدي. هذا إذا يبي يوقف، وإذا ما يبي يوقف خلاص بعد حطوا لايك لا تنسون، وإن شاء الله يعجبكم المقطع. اوكي خلونا اطلعها لكم. خلوا لان راح تخاطر. خلونا اطلعهم لكم الحين. يب القفص افتحها؟ اي لا يبها عشان يشوفون. هذه الحلوة مالتني. يا طيب داني خليك مصور. اوكي شباب، معانا الحلوة نن. اوكي ما ادري ايش فيها، كلها قاعد تناقصها. إيه. اوكي شباب، انا والله متحمسة. خليك مصور. شوفوا الحين راح يفتح القفص. اوكي فتحناه. بس ما شاء دقيقة. الله يا جماعة الخير، طلعي لنا. واو ما شاء الله يا جماعة الخير، ذكر هاك. الله. اذكروا الله يا تعال. شباب. تعال دقيقة. خليك نصور. تعال طبعا يا شباب ننة. شباب. شوفوا هذه ننة، أعرفكم عليها. يلا ننة شوفوا. يلا عز شوفوها. شوفوا لنا. قول ما شاء الله يا جماعة الخير، ذكروا الله. ما شاء الله. قولوا ما شاء الله. ذكروا الله يا شباب. شوفوها. ذكروا الله يا شباب. لا تنسون تضغطون زر اللايك. والسلام عليكم.